يعني بتصدق يا عم كل يوم بالليل عم ننام بردانين وجوعانين. ما عنا حطب. أنا بابا شهيد قبل ما يموت كان عنا عطول حطب، كان يدفينا عطول، كنا دفيانين على زمان بابا. بس هلا كل شيء خرب، صار بابا بمحل ونحن بمحل. يا عم ونحن شو ذنبنا نبرد؟ هيك الأولاد عندي عندهم أب هيك عايشين ولا متنا؟ طيب يا عمو ابنك نام مرة بس مرة بدون أكل هو البردان؟ طبعا لا، شو ذنبنا نحن؟ كل الأولاد اللي عندهم أبهات عطول عبيناموا عطول عبيناموا دفيانين. على أول بابا ياخذنا ماما.